ومن حقوق نبينا عليه الصلاة والسلام حفظ مكانته وتعظيم نهيه وأمره وتقديمه على النفس وعلى كل أحد. قال تعالى: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. وحرمة النبي صلى الله عليه وسلم وتوقيره بعد مماته واجب كوجوب حال حياته، وذلك عند ذكر حديثه وسنته وسماع اسمه وسيرته وعند تعلم سنته صلوات الله وسلامه عليه. أيها المؤمنون، ومن حقوق نبينا صلى الله عليه وسلم اعتقاد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومات وقد ترك على البياض لا يزيغ عنها إلا هالك. وقد شهد الله تعالى لنبيه بذلك فقال سبحانه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فإنه لا يكمل الدين إلا بكمال الإبلاغ منه صلى الله عليه وسلم. فلما أخبر الله بإكمال الدين فهي شهادة منه سبحانه بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة. فمن اعتقد خلاف ذلك وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم مات قبل أن يبلغ الرسالة أو تركنا بلا محجة أو بلا بيان أو بلا دستور فقد أعظم الفرية وجاء بأمر عظيم جلل وكذب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وكذب الصحابة أجمعين.